حقيقة بهالفترة الأخيرة طبعا احنا كإدارة المخيم عانينا كثير. طبعا المعاناة هو طبعا قلة الخيم، طبعا ما في خيم عندنا بالمخيم، والاسفنجات والبطانيات والمواد الإغاثية. طبعا ناشدنا كثير انه وصلنا صوتنا لكل الجمعيات والمنظمات انه بيساعدوا الاهالي. هلا في عندنا اكثر من 111 عيله طبعا التجوا الى مخيم طبعا تل ابد للنازحين في قرية السمن، ولكن كادارة وقفنا استقبال لانه ما عندنا شيء يعني حتى نستقبل هالنازحين هذول كلهم اهالي تل ابد، سلوك، عين عيسى. ما عندنا طبعا المواد اللي ذكرناها، ما عندنا المواد هاي. طبعا العدد معروف هو 680 عيله هلا موجودين، وانا ذكرت انه 111 عيله هلا مثلا باستنظار انه بس نعطيه okay لادارة المخيم راح التجوا على المخيم. عدد الافراد الموجودين الاشخاص بمعنى طبعا 3380 شخص، 3380 شخص هلا موجودين بالمخيم. كنا مع كل المنظمات والادارة، فاحنا نشدنا طبعا العالم كله انه بدنا نوسع المخيم طبعا بتقريبا ب 500 عيله حاليا، حاله اسعافيه طبعا بدنا 500.